السلام عليكم خوتي، ديروا لنا ال like، ما تبخلوناش بال like ياخ، كيما نقولوا باطل، وحنا رانا هنا نمدو غير في راينا. ما ممكن نكونوا خاطئين، ممكن نكونوا صحاح ولا. المهم واللي حاب يشترك يشترك. اليوم هادو les deux équipes، ناميبيا وتونس، في جوج دخلوا التاريخ. واحد دخل التاريخ بالسلبي، وواحد دخل التاريخ كيش نقولوا دخل التاريخ. ناميبيا دخلت التاريخ parce que في حياتهم ما كيش جاب لي ربي ما شاركوش بزاف ليك في الكؤوس الافريقيه، واليوم ربحوا تونس. يعني ربحوا تونس، كي نقولوا تونس، تونس عملاق شمال افريقيا في كره القدم، نحبوا ولا نكرهوا. وتونس دخلت للتاريخ كيف كيف، دخلوها ناميبيا، دخلوها في التاريخ. يعني كي تجي تشوف المباريات، يعني le nom بقات الغدوه المروك، à savoir واش حدير، mais ما.